سلام، واش راكم؟ J'espère que تكونوا كامل مهنيين وانتم تشوفوا في هاد la vidéo تاع اليوم. كيما راكم تشوفوا في la vidéo او في الصور، la photo ولا la vidéo يتنطق. جبت لكم هاد cigare mode بقلاوه. علاش سميتو mode بقلاوه؟ Parce que presque la même تاع la pâte تاع بقلاوه درتها cigare prestige. واش نقول لكم، وهنا اللي jamais دارت la pâte تاع بقلاوه تبعي المراحل، حنعطيك les astuces كي العاده comme d'hab تاع la pâte تاع بقلاوه او الصمصه او حتى la pâte filo اللي راح تنجح معاك وتدي كامل les astuces ديالها. بلا ما نطولوا الفيديو نقولوا بسم الله بديت وعلى النبي صليت عليه الصلاه والسلام. بسم الله، هنا جبت un récipient ولا saladier، عندي فنجان هذا تاع لاتاي اللي راكم تشوفوا فيه واللي قدامكم من لهيه الفرينه. Alors رايحه ندير 3 كيلات فرينه ممسوحين. شوفوا مليح كيفاش راني ندير وما تخافوش، دوك نعاود ندني ال récipient هكا وراح تشوفوا مليح كيفاش ممسوحين. هكا نعمروهم ونمسحوهم. نزيد نجيب هنايا نشا la maïzena، هكا نحطها قدامي، كيف كيف نعمر الفنجان ديالي او الكيله اللي حبيتوها هكا ونمسحهم هكا. شوف كيف كيف، voilà. انا هنايا راني ندير بالفنجان تاع لاتاي، راح ندير كميه قليله. انا جبت الصفايه، ندير قرصه ملح bien sûr. قلت درت 3 كيلات فرينه بكيله تاع وحده تاع نشا، وهنايا على راس المغرفه كما راكم تشوفوا la levure chimique اي خميره الحلوى. هنا نجيب la vanille، ماشي مشروط تكون la marque المرجان ولا اي حاجه. درت 2 cuillères تاع القهوه. شوفوا، انا عندي la margarine تاع التوريق هذه ماني، انا حن utiliser هذه وانتم utilisez اللي حبيتو. شوفوا ذوبتها، شوفوا واش جاتني في الفنجان، même كيله اللي كيلتو بها تكملوا بها. انا هنايا في الفنجان تاعي ناقص اسبوعين، moins deux doigts، voilà. شغل تحكموا الكيله نقصوا لها deux doigts. انا عندي هنايا حبه بيض، رايحه نقص منها شويه الابيض ديالها parce que لو كان عندي quantité معناتها درت فيه bol كبير ولا رايحه ندير حبه complète. كي جاتني بالفنجان رايحه نقص لها الابيض ونخلطها bien، نحطها بجيه. رايحه ندير غير شويه، مش راح نكثرها، donc نحطها بجيه. Alors قلت عندي 3 كيلات فرينه، كيله تاع نشا، نص مغرفه تاع قهوه تاع خميره الحلوى، عندي la vanille، وعندي هنايا كيله moins deux doigts تاع مارغرين توريق، وعندي غير شويه نص تاع حبه تاع البيض، وعندي هنايا المزهر، الماء والمزهر، بصح يكون à condition دافي لازم. شوفوا كي ترموا في la margarine تاع التوريق لازم يكون دافي، parce que علاش؟ شوفوا la margarine تاع التوريق ولا السمن تبرد alors تتكتل، c'est pour ça لازم ندير لها الماء والمزهر يكونوا دافيين. هنا واش راني ندير؟ راني نطم برك كيما راكم تشوفوا، نبدا نطم غير بشويه وما تروحوش تكثروا الماء باش ما تجرى لكمش bien sûr. شوفوا هنايا نحبس، مازال ما طميتهاش، رايحه نزيد عليها مغرف كبيره تاع خل، هكا مغرف كبيره تاع ماكله، voilà. شوفوا عندكم في الكيله كبيره ديروا زوج مغارف، c'est-à-dire كي ديروا bol تاع شربه زعما مثلا ديروا زوج مغارف تاع خل، واذا درتو كيله صغيره كيما انا تاع فنجان تاع اتاي ديروا مغرف وحده تاع خل. نكمل هكذايا نطم غير شويه، ولا خصتني bien sûr راح نزيد شويه مزهر ونطم العجينه عادي كيما راكم تشوفوا، ما تجي يابسه ما تجي متلوقه، كيما نقولوا تجي شويه برك مرخيه. شوف هاي طريه. شوف هادي راح نحطها bien، نغلقها ب sachet ونخليها ساعه complète، ساعه او 2 سوايع، voilà. انا هنايا خليت العجينه تاعي ارتاحت bien sûr. شوفوا تزيد تطرى، راح نقسمها على زوج، وانا branchيت ال machine bien sûr، راني ن activer باش ما تجيكمش la vidéo طويله. ناخذ un petit morceau ونبدا نرطبو في ال machine، voilà. نديرو في الرقم 0 ونبدا نرطبو ونعاون روحي bien sûr بالحلال باش ما نفسدش ال machine تاعي. وهذيك الطاسه اللي كنتو تشوفوا فيها من هيك فيها نشا والفارينه، c'est-à-dire انا كي نبدا نخدم البقلاوه ولا نخدم الصامصه ولا la pâte à filo ندير نشا والمايزينا، ما نديرش المايزينا وحدها parce que تشربها لي la pâte وتيبس، وما نديرش الفارينه وحدها. Donc انا نبدا هكا نغبر غير بشويه حاجه قليله ونبدا نخدم la pâte تاعي حتى تولي لي رطبه. نحطها بجيه. ودوك نوري لكم واحد l'astuce واحدة اخرى. شوفوا la pâte تاعي كيفاش راهي ما شاء الله. نطويها ونكمل نورقها في الماشينه. après نبدا نحل فيها رقم 2 4 6. دوك شوفوا نتوما واش حبيتوا تخلوها في رقم 6، تحبوا ديروها رقيقه بزاف رقم 7. en tous les cas ثلاث ارقام. انا عندي هنايا la machine تاعي 9، يعني زوج ارقام قبل الاخر، نحبس في الزوج ارقام قبل le dernier. انا نحبس في رقم 7. شوفوا ما شاء الله، شوفوا كي تخلوا la pâte تريح، شوفوا جعدوا فيها هكا. شوف هاكا تشوفوا شتي كيش راني نجعد فيها انا. هذه هي l'astuce تاعي تاع البقلاوه او la pâte تاعي اللي نخدم بها البقلاوه. راح نعطيكم astuce واحدة اخرى. شوفوا خذوا morceau تاع عجين، اطويوه bien sûr وخدموه كثرة، سيو خدموه بالحلال هكذا باش ما تفزدوش الماشينه تاعكم. في رقم 0 او رقم 0 رطبوها، ومن بعد رايح تشوفوا واحد la méthode راح نحلها carrément بالحلال bien هكا كيما راكم تشوفوا، ونخليها فوق le plan de travail ترتاح، d'accord، باش ما تجينيش تعاود تتكمش. et puis كيما راكم تشوفوا شفت هذيك الاداة تاع البيتزا، رايحة ندير هكا des carreaux، بصح مانيش نقطعها، اني ندير des traits برك. شوفوا مليح، اذا كانت العجينة تاعكم مرخيه bien sûr ماشي يابسة، donc ومن بعد راح نقطع كيما راكم تشوفوا هكا، و chaque morceau ندير فيه النشا. شوفوا كش راني نطوي وندير نشا. هاد la méthode يديروها اللي حابين العجينة تاعهم يديروها كيما قلت pâte à filo. بهاد la méthode تجي مرقه وتجي رقيقه بزاف، تجي feuilletée. et puis هاد la méthode او l'astuce هادية الكثرة يخدموها بالحلال، ما يخدموهاش بالماشينه. bon تخدميها بالماشينه mais لازم ترقيها bien، تخدميها bien بالحلال هكذا ما تزيدي لهاش. كي تكمليها هكذايا تخليها تستراح bien فوق le plan de travail، تغطيها ب sachet bien sûr وتخليها تريح au moins واحد نص ساعة حتى ترخي روحها العجين. ومن بعد عاودي حليها بيدك bien رقيقه، قطعي des morceaux وكملي عادي بالماشينه، وتشوفوا هذاك ال feuilletage ما نحكي لكمش. alors j'espère que ان شاء الله اديتو من عندي معلومة مليحة. هكذا كي تخبط لكم تحبوا ديروا la pâte à filo، c'est le même principe. معناتها اذا حبيتي تكملي بالماشينه تحليها des morceaux وتبداي ترطبي فيها، ومن بعد تكملي تحلي العجينة عادي في الارقام الاخرى. وهنا راح نعطيكم واحد les astuces، c'est-à-dire باش اذا درتو des quantités هكا كيفاش راح نطبقوا العجينة وتخلوها de côté حتى ال moment اللي طيبوا فيها، c'est-à-dire تحبوا الصامصه ولا البقلاوه ولا تخدموها بجه. شوفوا واش ديروا. انا نحكم العجينة هكذا كيما راكم تشوفوا فيها، انا déjà درت ندير عليها النشا ونبدا نطوي. شوف هكا على 4 على 3 مادة العجينة ديالك نسكمها، وإذا كان حاجة زيادة bien sûr حنقطعها بال coupe-pâte باش ما يجينينيش ومن بعد après باش يجوني طويات bien، pardon، هكا ونحطهم في سنيوه. شوف نوجدهم كامل هكذا نغطيهم ونحطهم باش يجوني plus facile للخدمة. نحطهم بجيه، نديرهم في سنيوه هم ب sachet باش ما يضربهمش الريح. نولو les cigares ديالنا. عندي هاد les tubes اللي راكم تشوفوا فيهم هادوما، رايحة عندي المسطره، voilà انا عندي هذه المسطره تاعي، عندي الابيض تاع ولاد الدجاج هكا pinceau، وعندي gras، اي gras حبيتو، زبدة مارغرين كيما حبيتو. انا هنايا du moment que غسلت هاد les tubes واش راني ندير، obligé لازم نمسحهم بال gras. انا هنايا اللي قدامكم c'est margarine. نعاود نجيب la pâte تاعي نحلها هكا، نقيس بالمسطره والقياس حبيتو 20 سنتيمتر او 15 سنتيمتر، نقطعهم هكا على العرض ولا الطول خيرت 20 سنتيمتر والعرض حسب ال tube ديالي. نقيس ونحطو هكا، بصح بصش ما نضغطش، نرولي برك. شوف راني نرولي، ها هي تمشي وحدها. هذاك اللي قعد لي واش ندير له bien sûr باش ما يتحليش، رايحة نمسحو l'extrémité تاعو، يعني غير الحاشية نمسحها بالبيض تاع ولاد الدجاج باش يلصق لي وما يترتقليش في ال four. شوف هكذا نزيد نعاود deuxième هكا. قلت l'extrémité معناتها الحواشي اللي منا ومنا ما نغمش ال tube باش ومن بعد نقدر نديموليهم facilement هكذا، ونكملهم كامل ونحطهم قبل في سنيوه au moins واحد ربع ساعة باش نطيبهم. هنا اللي راكم تشوفوا فيه، جبت شوية سمن دوبته ورايحه نمسح tout autour هادوك les cigares. لازم كيما نديروا البقلاوه لازم نمسحوا لها وجهها، bien sûr بالسمن، قلت سمن ماشي زبده. نمسحهم كامل tout autour، نسقمهم كامل ونطيبهم 180 درجه حتى يبداو يحمروا، et bien sûr ال four لازم يكون مسخن من قبل. وهنا شوفوا l'astuce انا اللي نخدم بها والطريقة تاعي، نوجدهم كامل وبعد نخدم très à l'aise. شوفوا بعد ما طابوا لي les cigares تاعي، bien sûr حنخليهم يبردوا باش نديموليهم، ونديمولاو très facilement كيما راكم تشوفوا. شوفوا des tubes ما شاء الله. ها شوف، خلوهم يبردوا برك باش ما يتكلاطاو لكمش. شوف انا هنايا حتى الغد من داك هامليك، تقدروا تبيتوهم حتى الغد من داك وتخدموهم، c'est pas obligé تخدموهم sur place. شوفوا كيش جاو feuilletés ما شاء الله، c'est des tubes magnifiques. كيما نديروا البقلاوه عادي. رايحة نعسلهم، bien sûr اللي راكم تشوفوا فيه عسل كنت سخنته، يعني دفيته. نبدا نطرومبي هكا les cigares ديالي، bien sûr نطرومبيهم bien ونحطهم يقطروا في الكسكاس هكا او الصفايه. وهنا ننبه برك باش نقول لكم c'est la même pâte تاعي، les astuces تاع البقلاوه، sauf ما ندير لهاش برك la levure chimique. هذه درت لها la levure chimique، c'est normal parce que c'est des cigares. نولو هنايا بعد ما قطرتهم مليح، الحشو واش نسحق؟ هاي la poche تاع plastique jetable. عندي هنايا pistache، ganache de pistache، هاد la marque كنت déjà خدمت بيها، هايلة تاع ال fourrage، هاي ليك بنينه بزاف. رايحة نحتاج شوية تاع pistache، هادو كانوا عندي ماشي مشروط. عندي هديه تاع المرجان بنينه بزاف، هديه شوكولا Ferrero او Rocher، وعندي شوية بندق وعندي عسل. شوف واش راح ندير، اللي ما عندهاش تقدر دير غير بالكاوكاو، ماشي مشروط البندق و noisettes و c'est pas la peine. انا هنا رحيت ال noisettes وما رحيتوش مليح، خليته concassé. رايحة نزيدو مع هذيك الشوكولا parce que الشوكولا شوية حلوه، حبيت نقص لها شوية الحلاوة ديالها، donc نخلطها مع شوكولا وهنا تولي لي une pâte. bien sûr رايحة نزيد عليها قطيرات برك تاع عسل كيما راكم تشوفوا، راني مزربه الفيديو. ونعاود نعمر هذيك la poche تاعي تاع البلاستيك هكا وندير ال fourrage عادي. شوفوا هاي، نحكم الحبة تاعي، ندخل هذاك le bec تاع ال sachet تاعي ونعمرهم عادي كيما راكم تشوفوا. ها انا هنايا مانيش حابة نعمرها كاع بالمكسرات، انا حابة نعمر غير la moitié كيما راكم تشوفوا، غير l'extrémité. شوفوا هنا طاشيتها بشوكولا، وهنا تاع ال pistache كيف كيف، c'est la même chose، نعمرها بال ganache de pistache و l'extrémité رايحة ندير لها bien sûr شوية تاع pistache، ولا اللي عندكم كاوكاو bien sûr هاي تعمروها لداخل، ديروا لها العسل، شوية عسل وترمدوه شوية مع شوكولا، ولا غير الكاوكاو هكاك وحده مع العسل وشوية حلوة الترك وتعمروها لداخل، و l'extrémité تاعها ديروها كاوكاو. وهنا شوفوا comme astuce، لما لصقت لكمش طرومبيو غير شوية هكا العسل وعمروها. j'espère que عطيت لكم كامل les astuces. شوفوا هادو ما تاع شوكولا شحال جاو بنان، alors là فيهم البندق واش نحكي لكم، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. وتاع ال pistache aussi جات طريريه، alors là la pâte ما نحكي لكمش، جربوها. هذه هي la pâte تاع بقلاوه sauf ما فيهاش الخميره. j'espère كنت فدتكم اليوم بكامل الاسرار تاع la pâte. ان شاء الله تجربوها ولا ديروا بقلاوه ولا تنجحوا في هاد la pâte. وصلنا la fin تاع la vidéo، ما عليا غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله، سلام.